وضربوا لي الضو في الصباع د رجلي وفي القلاوي ديالي. وراه من خليناها في داك النهار اللي عذبوني فيه وكرفصوني مزيان وضربوا لي الضو في الصباع د رجلي وفي القلاوي ديالي. خليني انا باش هبطت عند الريفي وخديت من عنده سطر ديال الكوكايين باش رجع الناس اللي بغاو يكملوا معنا هذا الجزء. الا كنتي اول مرة غادي تدخل تفرج فيا، من الاحسن انك خصك تفرج في الجزء الاول ولا الجزء الثاني، عاد تفرج في هذا الجزء الثالث باش تعرف شنو واقع. كان معكم الخبرة تور. وراه باش فقت الصباح في داك الدار ضواحي انتويربن، كانت باردة بحال الثلج. حاولت نهز راسي ولكن حسيت بكتفي وعنقي بحال شي واحد غرس فيا شي موس ديال العافية، بحال داك الموس اللي كتكوي به اللي كيداوي به البرد، مغروس ليا في كتفي وفي يدي. داك الاثار الوشم اللي كان كيطبخ بحال كتحرق يدك باش كتكون كتشوي شي حاجة. بقيت متكي في داك الفراش وتنشوف في يدي وضهري كامل تيترعد. كنسول راسي واش انا ناصر اللي كان عنده داك الاحلام، ولا وليت مجرد واحد الخدام عند هاد القتاله. معايا الله جيت نحيد الغطا هو يدخل داك الالماني، ما دق ما حتى شي حاجة. ما دخل قال لي stand up you piece of shit, sleeping time is over, you are working for your life now. رمالي واحد الصاك وخرج في حالاته. ما حليت داك الصاك لقيت فيه واحد الجين، واحد تيشيرت كحلة، واحد جاكيت ديال الجلد. داك الجاكيت ديال الجلد كانت ثقيلة بحال يلا هز شي جبل فوق كتافي. ريحتها كانت مخلطه بالغموليه والبال بالبارود الجديد، وواحد الريحة في شكال، ريحه الموت مع ريحه الفلوس، مع ريحه المرض، مع ريحه الجيفه، مع ريحه نقية، ما عرفتش دايرة بحال داك الريحة اللي باش كتمشي لشي اوتيل وكيكونوا شي قحاب كيكميو في ال lift ولا في ال ascenseur ولا في شي بلاصة، وكاين ال parfum، يعني كاينه ريحه ال parfum وكاينه ريحه الكارو، هذيك كتسمى بريحه القحاب. كل حركة كانت كتحرقني، فيما ندير شي حركة كنحس بالضو تيضرب ليا في ظهري وفي يدي، كنت كنحس بالدم ناسف كيتلصق مع داك الثوب. خرجنا للزنقه، الضبابه كانت مغطيه كل شيء، وتما كانت واقفة واحد المرسيدس كحلة، الموتور ديالها كيصفر بحال شي وحش كيتسنى شي فريسة. ما حليت الباب وطلعت لقيت الريفي جالس. ايوا شك مليح وقت جيد يا ماني. راح يدقيم وشاعل داك الجوان وكيكمي فيه وعينو حمرين، وهضر معايا بالريفيه قال لي المشيش هاد الصباح غنخليك تشوف النجوم بالنهار، فهمتي ولا؟ صافي قلعنا شي 3 دقائق تقريبا بحال هكاك. هو يجبد واحد الجباده، الشنطة ديال السلاح كانت مزروعة تحت داك الكرسي. حل داك السلسلة بشوية، داك الصوت السلسلة كان كيوصل ليا للعظام. جبد واحد السلاح Glock 17 حطو فوق ركابيه، قال لي شوف فيه مزيانه ولد القحبه، هاد الحديدة هي اللي غتفكك اليوم، زعما السلاح خبيها تحت الجاكيت، ولا رعدت يديك انا اللي غنخشي لك هاد القرطاسه في كرك. ومع هزيت داك السلاح ومع كاين البرد وحطيته تحت الجاكيطه وانا ما لابس sous-vêtements، طلعت لي داك البرودة مع الكلاوي ديالي. هو يشوف فيا داك الالباني من المراية، باقي لحد الان ما عرفش داك الالباني واش يفهم العربية وما تعرفش يجاوب، ولا هو اصلا عربي ولا مغربي. Listen to me carefully, we are not playing here, we are not joking here. If you wanna work, you will work. If you wanna play with us, you will die. When I will tell you out from this fucking car and shoot this fucking guy, you will do it. If you will think for 1 second, I will put this fucking gun inside of your ass. دخلنا لبروكسل من الجهة ديال تشيربيك. التسميات هادو مزعبلين، باقي ما بغاوش يتحفظوا ليا. داك شيربيك الزناقي ديالها تيقيه وريحة القلي والزبل حاشاكم. زدنا قدام Gare de Nord او Gare du Nord. كنت كنشوف الناس غادي لخدمتهم بسلام، وعائلات جالسين والناس جالسة وسط الحديد، والناس ما عارفاش انه وسط الطوموبيل كاينه موت مخبيه، كاين السلاح وكاين القنابل وكاين اخطر ناس جالسين في الطوموبيل. الالباني كان كيسوق ببروده، غادي كيدير واحد السوقان بحال لاعبين في ال GTA، كيقطع الضوا والحمر. واحد السوقان كنا تنديروه غير في GTA San Andreas، وكان القانون ما كيطبقش علينا، ولا داهنين شي دهنه ديال Tom et Jerry اللي ما كنبقاوش باينين. وراها مشينا تكونسينا قدام واحد القهوة، تكونسينا في واحد الركينه en face لهاد القهوة، جات في زنقه Rue Brabant. مع سقت الطوموبيل وجبد ضرب واحد السطر ورجع السكات، واحد السكات مرعب. ولا قال لي الريفي شوف ديك القهوة مزيان، تما كاين واحد الخاين باعنا وباع السلعة للناس اخرين بطبيعة الحال، اليوم بغى يخلص واحد الثمن غالي. بقيت كنشوف داك القهوة وشوية خرج منا واحد البوا كاردي لابس واحد الكبوط رمادي وصلت للركبه. كتعرفوا داك البرد اللي كيكون في بلجيكا في انتويربان. كان اصلا من خرج كيتمشى وكيدور راسو بحال شي فار حاسب لي القطوطه طايرين به. بقينا تابعينو بالطوموبيل بشوية، مع داك المرسيدس ما فيهاش الحس. تبعناه حتى دخل واحد الزنقة معزولة جهة Place de la Duchesse في مولينيك. تما الالباني فرنا بالجهد. حتى الروايج بداو تيغوتو. معرف يحل الباب وقال لي بالغوات نزل دابا على القلاوي، نزال نزال نزال. نزلت ورجليا ما بقاوش هازيني، حسيت برجليا فيهم العجينة، حسيت بالبرد كيدخل ليا مع المسامات ديال الجلد ديالي. جبت السلاح ملمس وكان بارد بحال الثلج. عيطت ليه قلت ليه الشريف خونا، ما دار عندي. شفت ليه في عيني حتى عيني خرجوا، وكان باغي يهضر ولكن الصوت ما بغاش يخرج ليه. الريفي وقف ورايا، الريفي وقف ورايا. حسيت بالبروده ديالو، السلاح ديالو محطوطة في الظهر ديالي. جيت الكلوه ديما السلاح تيتحط ليا جيت الكلوه، حتى ولات عندي فوبيا مع الكلاوي. قال لي ببروده يا غديرها دابا يا غتقتلو، يا اما غنخشي لك هاد السلاح في زقك وغتموت زامل. في ديك اللحظة الدنيا وقفت عندي، كنت كنسمع غير الدقات ديال قلبي والريح اللي كيدور في الزنقة والرصاصه خرجت مع الروح ديالي. الدم ترش في الحيط بحال شي لوحة مرسومه بالحبق ديال دم الغزال. الباني جرني للطوموبيل وطارو بيا لجهة tunnel Les Poteaux deux. هادشي غير اللي قالوا لي من بعد، لينا ما بقيتش مريزوني شنو واقع. في داك وسط النفاق الظلام كان كيدوز قدام عيني بحال البرق. الريفي شعل واحد الكارو قال لي مرحبا بك في العالم الحقيقي ولد القحبه. دابا الدم ديالك تخلط بالعرق وما كاينش الطريق الرجوع. هذه كانت غير البداية ديال الطريق الكحله في الجزء الرابع. شنو لقيت في جيبي ملي رجعنا، والحاجة اللي خلاتني ما نعس السيمانة كاملة. باقي لحد الآن تنفكر علاش قتلت هاد خونا، واخا هما قالوا لي راه سرقنا السلعة وخاننا، ولكن علاش بالضبط انا قتلته؟ وعلاش ما قتلوش هما؟ وعلاش انا بالضبط؟ هاد الاسئلة بداو تيدوروا لي بزاف الدماغ ديالي. واش انا جيت باش نصور الفلوس وباش ندبر على راسي ولا نقتل عباد الله؟ الا عندك معاهم الحساب انا ما عنديش الحساب، الا عندك معاهم مشاكل انا ما عنديش معاهم مشاكل. ولهذا بديت كنفكر بزاف. من تمينا راجعين وليت بحال شي واحد واكل المورفين، بحال شي واحد ضارب شي 6 ديال الانواع ديال المخدرات، عقلي ما كاينش. كان في الاول تيصحاب ليا ساهله طيح بطانه بالسلاح وتزيد، كيصحاب ليا باش تقتل واحد بشي موس وتغرزوه، ولكن بالسلاح كتيري وتزيد بحالك، ما سمعك حد ما شافك حد. ولكن العكس، عندك باش كتقتل شي واحد اكثرية بالسلاح، داك القرطاسه كتبقى تسمع لك في ودنك، واخا كدوز داك المدة كتبقى تسمع لك في الطبل ديال ودنك، حتى داك اليد ديالك اللي كتكون ضربتي بها السلاح كتبقى كتراد. ديما لا سولتي كاع القتاله ولا كاع الناس اللي خدموا في المافيا على اول كسده طيحتيها وصيفتيها القبره وصيفتيها عند ربها، داك الليلة ما تيجيكش الناس. الطريق كاملة وانا ساكت، الالباني كيهضر في التليفون في البلاك بيري كيف ديما، والريفي غير تيتكيف وتيشوف داك الشارع وتيشوف في عباد الله، وانا كامل مرعود. ما عرفتش كيفاش وصلت، كيفاش رجعوني للدار، وكيفاش نزلت، وكيفاش طلعت داك ال sac، وكيفاش تخشيت في الفراش، كيفاش سديت الباب، كيفاش دوشت. ما بقيت عاقل على حتى شي حاجة. حاجة واحدة اللي عقلت هو انني نعست. alors باش جيت نعس كنت بغيت نعس، ولكن باش جيت نعس ما قدرتش نعس. داك القرطاسه كتسمع ليا في ودني، اليد ديالي باقا كتفيبري، والظهر والكتف ديالي ويدي باقين كيفيبريو من داك الحريق، وداك العينين ديال داك السيد اللي قتلت باقين كيجيو ليا في الصورة قدام عيني، حتى داك الزفير ديالو اللي كان تيزفر، لان القرطاسه ما ضربتهاش له في الراس، القرطاسه ضربتها له ما بين الكرش والفخذ. هادشي اللي كنت انا عوال باش ندير، ولكن مع الخلعة ما جاتش ليه ما بين الفخذ والكرش، جات ليه ما بين القلب والكرش. يعني باش طيحتوه بدا كيتمخض وكيزئر. هادشي تيضرني في خاطري بزاف، الليل كامل وانا محن كنعاودكم هادشي وكنحس بواحد الحريق لداخل ديالي، ولهذا خصني نحاول نشرب شي حاجة اللي تبرد لي الحريق ديالي. هادشي تيضرني بزاف خاطري باش كنكون كنعاودو، لان حتى شي واحد غنعاود ليه هادشي ما غادي يتيقو، حيت هاد الاحداث دازت فواحد الوتيره سريعة. كيفاش حركت من المغرب، وكيفاش هزوني لهولندا، وكيفاش رجعت لبلجيكا. اي واحد غنعاود ليه هادشي ما غاديش يتيق، اي واحد غنشرح ليه هادشي غايقول لي واقيلا خصني نشد لك شي appointment مع شي طبيب راه بديتي كتخرف. اي واحد نعاود ليه هاد القصة هادي غايقول لي راه واقيلا داكشي اللي كنتي كتكمي راه خربق داك العقل، واقيلا داك النتفليكس اللي كتفرج راه خرج لك على حياتك. حتى شي واحد ما يقدر يامن ويعيش معايا هاد الاحداث اللي عشتها، حيت هاد الاحداث كل ما كنجي نعاودها كنمرض. alors بقيت تنحاول نعس، تنحاول باش نعس، ولا الناس بغا يجيني. مشكل هو ان داك العينين ديالو باقيين تيجيو لي قدام عيني دابا. بقيت كنتقلب في الفراشي من اللي من اليسار ومن اللي من اليسار. هاد اللقطة كنشد يدي بحال هكا مع الصبع طاير من القرطاسة اللي تضربت بها. والدم ديالو شوية باقي نجيت الضفار. اي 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 العذاب الأليم. Alors بقيت تنحاول باش الناس، بقيت كنتقلب، كنت تقلب شي 36 تقليبه ما بين اليمين واليسار، وداك الفراش بارد. حاولت الناس الليل كامل كندور ندور ندور بالفراش، ندور جهة اخرى، نجلس الناس نفيق، نوض نجلس الناس نفيق. هادشي الليلة كاملة هكا دازت عليا حتى صباح ليا الصباح. صباح ليا الصباح هبط لتحت، لان داك الدار كانت فيها بحال الشكل ديال 3 الطبقات، ولكن ما فيها السطح، فيها غير الطابق الارضي كما تنقولوا، وال premier étage وال deuxième كان صغير. Alors هبط لتحت ديما كنت كنلقى واحد. يا كنلقى الالباني، يا كنلقى الريفي، حتى بعض المرات كنلقى طوموبيل. ولكن اليوم باش هبط ما لقيت لا طوموبيل، ما لقيت حتى شي واحد. لقيت الدار خاوية، محطوطة واحد ال AK 47 فوق الطابله، وانا ما تنعرف على السلاح حتى شي حاجة. بقيت كندور في الدار، دورت من لهنا ودورت من لهنا، لان الدار انا باقي ما حافظهاش وما درتش فيها مزيان. حليت داك الثلاجة، بانت ليا واحد بيره محلولة، بانت ليا واحد القرعة د ال wine، شي شوية ديال الفروماج، واحد الخبز، هذاك الخبز ديال الطوست ديال الكور اللي ما تيهبطش، ما عنده حتى شي مذاق، الله يسمح ليا. جبت داك الخبز ودرت معاه شوية ديال الفروماج وكليته، كناكلو كتسمع لي داك القرطاسه في ودني، كناكلو باقا كتسمع لي داك القرطاسه في ودني. شوية كنسمع ال fixe كيصون، ال fixe ديال الدار. سر سر يا ما تسر. هزيت داك ال fixe والريفي كيعيط ليا فيه، بلي وعلى سلامتك باش فقتي، باين هاد الليلة ما تكونش ما نعستيش كاع، ونتمنى تكون ما نعستيش، لان اي واحد يدوز بهاد المرحلة. قلت لي راه نعس واحد 5 دقائق ونعست وفقت. قال لي وراك مقود، انا اول مرة غنطيح بطانه ونطيحها في قبره ونصيفطها عند ربها، راه سيمانه ما نعس، حتى عيني بغاو يطيحوا من بلاصتهم. انت راه نعستي بعدا 5 دقائق راه لاباس، ولا نعستي 10 راك متوعر، ولا نعستي ساعة ولا ساعتين ولا كناضي، ولا نعستي عادي راه ضميرك مقتول. واش تكرك احنا جايين عندك اليوم غادي تشوف المعلم الكبير. انا مع قال لي المعلم الكبير. قلت لي انا بغيت نرجع بحالي، ما قلت لي بغيت نرجع بحالي. تخسر الهضرة اللي سمعت في داك التليفون، ما سمعتوش من نهار زاديت في حياتي. كون نجمع داكشي كاع اللي تخسر الهضرة اللي سمعت في حياتي بكلمه بكلمه، بنقطة بنقطة، بنهار بنهار، ما تكونش مساوية مع داكشي اللي قال لي في دقيقة. كفر وقطع لي التليفون. هاي هاي هاي. طلعت باش نلبس حوايجي. كرهت نلبس داك الجاكيطه وداك السروال الجين وداك التيشيرت كحلة. كرهت داك اللبسه اللي انني اول فطانه طيحت بداك الكسوة ولا داك الحطه. ما بغيتش نضرب داك الحطه، alors لبست واحد الحويجات اخرين لقيتهم في البلاكار، واخا جاوني شوية مفضفضين، ما عرفتش شي وحش اللي كان كيلبسهم. لبستهم وتكيت فراشي، لبست صباطي ولبست كلشي، ولكن تكيت فراشي باش نرتاح شوية ونحاول نتاقلم. ولكن داكشي اللي كان كيدور لي في بالي، واش انا كنحلم ولا صاحي؟ ياك ما سكرت وفوت، ياك ما كميت البوفه، ياك ما كميت الحشيش. راه هادشي اللي تيوقع ليا راه ماشي عادي، راه شي حاجة، شي erreur كاين. انا هادشي تنشوفو غير في النتفليكس والافلام، حتى دابا وليت تنعيش فيه. واش انا قتلت واحد؟ واش انا حركت من المغرب؟ واش انا حركت في fantôme؟ واش انا في مافيا؟ واش انا ناصر اللي بغيت ندبر على راسي؟ قاعتي تتطور ليا في الدماغ ديالي، ما عرفت منين نبدا وما عرفتها فين غتسالي. حاجة وحده اللي كنت كنامن بها هو ان شي حاجة ما صحيحاش، شي حاجة ما واقفاش على الصح. داز 5 ديال الدقائق. شوية وانا كنسمع داك الطوموبيل، مع داك البلاصة كان فيها البايص بزاف والطس، كتكون جاية شي طوموبيل كتسمعها من بعيد. مع وصلت الطوموبيل عاود ال fixe كيصوني. ال fixe ما عنديش البيت الفوق، ال fixe كاين لتحت، يعني باش كتكون الباب محلول وداك ال design ديال الديور في l'Europe، يعني ال fixe كتسمعو واخا تكون ما عرفت فين. هبط كان جاي جاوبت في داك ال fixe، قال لي زبيه قلت لك وجد كرك، قلت لي انا واجد، قال لي يلا خرج. طلعت البيت هزيت داك السلاح ديالي الملعون، باقي ما تنعرفش نستعملو، باقي ما عارفش انا كيفاش نعمر قرطاسه، كيفاش نقادها، كيفاش خصني نهز ولا ندي، واش عامر ولا خاوي. حتى باب كنبغيش نحطو قدامي، كنحطو من اللور. تكون بعدا تا ضربات شي قرطاسه بالغلط ما تضربش ليا قلاويه، تضرب ليا غير زكي بعدا ماشي مشكل، المهم قلاويه لا. شو التفكير ديالي فين وصل؟ زيد داك السلاح ضربته من اللور ديالي، عاود كطلع معايا داك البرودة حيت ما عندي الصفيطمه، عندي هداك التيشيرت كلا. اي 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 ورا هادشي هذا خرجت من الدار، لقيت عاوتاني نفس المرسيدس فيها الريفي الالماني سايق، نفس story تتعاود. مع جلست مع الريفي بان ليا كاعي مع يلا كان بغيت نقعد الجهة ديالي، مع شنو كان قدامي شي ميكات ولا كدا، يلا حنيت راسي بحال هكا كتضرب لي اللي برا.